مرثية كتب كلماتها الأخ الشاعر محمد الباني في وفاة خاله المغفور له بإذن الله تعالى المرحوم علي حمود السائبي، وكما هي أيضا تعزية لأبناء المرحوم علي حمود السائبي الخال عبد الله وإخوانه حمود ومحمد وحنين، وهي تحكي وتعبر بما فيها أداء وتسجيل ومكساج الفنان أبو تميم صادق راجح. شكر خاص للشاعر محمد البدوي. من داخل الغربة يقول الألباني زاد التعب والحزن حلق فوق صدري بالحمولات الثقال. يا رب زيل الهم من قلبي وقهري والكرب، يا مقصدي في كل ضيق عينني يا ذو الجلال. من داخل الغربة يقول الباني زاد التعب والحزن حلق فوق صدري بالحمولات الثقال. يا رب زيل الهم من قلبي وقهري والكرب، يا مقصدي في كل ضيق عينني يا ذو الجلال. مؤمن بما قدر إلهي راض بما كتب، والحمد لله حمد واجب نحمده في كل حال. يقول أبو رعد العلوم الموحي شهجت يا عرب، من اليمن لا داخل الغربة وظنيت محال. العلم ذي جاني من الدين جعل صدري لهب، يا ليت والله ما وصلني أو سمعت الاتصال. قالوا لي خالك ما تقول تيش الخبر، قالوا ذهب موقف ألم لما علي ولد حمود شد الرحال. الشاهد الله سال دمعي مثل ما سيل المصب، وضاقت الدنيا بواجهي من يميني والشمال. يقول محمد حن قلبي حنة والدمع صب، حن معي يا الدواعي البلو حني يا جبال. الحنها الأولى على خالي توفى قد ذهب، والثاني كان رجل وفي وجمال الجمال. ساس المروه مكرمة ضيفان مقدام الصحب، واحد من عيان القبيله بل ومن أوفى الرجال. حنيني قلبي بعد أبوه حامد وفي مثله وجب، نعلن وجعنا والحنين يبثي في أوسع مجال. بعد حنيني ما تحن أشواق أشجار السلب، ما حنت القعدان لا كانت مراحلها ضوال. والآن يا طير المواجع شل مشاعر كتب، نحو اليمن لا داخل المحوية مكتوب صار. والتعزيه يا مرسلي توصل إلى كم من شنب، لكل آل السايبين في وسطهم يضرب مثال. ويعظم الله أجرنا والصبر أجره محتسب، على فراق الجيد ذي من فرقته مرتاح بال. يا رب تجعل